يابا يا جماعه، بصوا يا جماعه اللي ده ماشي على كام؟ ودي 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 يا بجد. ايه اللي حصل ده؟ السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ معاكم زياد سيف من قناه بيكسل جيمر. هتعمل ايه لو صحيت في يوم ولقيت نفسك في صحراء كبيره زي ديت ومعكش غير عربيه واحده بس، اللي هي دي الوحيده اللي انت هتمشي بيها في الصحراء؟ خلينا نبدا ونشوف. رحله طويله جدا، يلا بينا. ناخده بس ايه، نملوها بس الاول بنزين كده عشان تكمل بينا لحد ما نلاقوا بنزينه او اي حاجه نجيبوا منها نملوا منها العربيه نفولوها كده. اتفولت. حط لي بقى ده معانا كده عشان ايه هنحتاجوه. عايزين بقى نشوف الموتور بقى ايه. افتح الكبوت. الموتور محتاج اويل، هات لنا الاويل. وعايزين يزودوه بقى كده اهوت كده بقى الموتور بقى فل. عايزين يزودوها ميه. الرادياتير مصدي جامد قوي. اقفل. عايزين الفرشه اللي هي بتاعت الصدى دهيت. ادعك يا معلم كده. ايوه نضف. هي كده العربيه قربت تنضف اهي، بدات تبان ان هي لاده. هات لنا الفرشه. بيبقى في فرشه تانية هنا بتبقى فوق متهيألي. ايوه اهي كده. الابواب نطفت. فاضل المرايه دهيت. المرايه بتبقى كالحه قوي يا جماعه. كده اهي المرايه ايه قربت تنضف. نطفت يا جماعه خلاص. هنلمعه بقى اللاده بقى ايه تبقى بتلمع كده بدل ما هي مطفيه خالص كده. لمع يا معلم. لمع كمان. لمع لي الابواب كده. ده اخر باب. بس يا جماعه كده بقت جميله كده، شكلها بقى حلو قوي. نلمعه الكبوت، نسينا الكبوت. بس كده لمع. ويلا بينا بقى نبداوا بقى رحلتنا. دور العربيه دارت. يلا بينا بقى ايه نمشوا بقى ايه ونشوفوا بقى اللي هيحصل في السكه. عايزين ندوروا بقى على بنزين، في نفس الوقت ندوروا بقى على ميه وكده. نحاولوا نعيشوا على قد ما نقدروا في الصحراء هنا يعني لحد ما نوصلوا لنهايه الطريق. بيقول لك نهايه الطريق ده اخره في الكيلو 5000، يعني المفروض نمشوا 5000 كيلو علشان نوصلوا لنهايه الطريق. شايفين يا جماعه لمبه البنزين منوره ازاي؟ يلا بينا. بقالنا شويه ماشيين مش لاقيين حاجه، يعني لسه ما ولقيناش ولا بنزينه ولا اي حاجه. بس اللاده حلوه، اللاده جميله واقعيه قوي الصراحه. يا رب يا مسهل يا مسهل. اللاده قربت تفضي بنزين مننا ولسه ما لقيناش اي حاجه. العربيه ما فيهاش غير 2 لتر بنزين بس. يا مسهل الحال يا مسهل الحال. لسه ما لقيناش حاجه برضه. بس اللعبه رايقه يا جماعه، يعني اللعبه الصراحه رايقه. ده ايه اللي هناك ده؟ في حاجه هناك كده. ده برج ميه متهيألي. بس احنا عايزين بنزين الاول بس عشان العربيه ما توقفش مننا. لو وقفت مننا هتبقى مشكله. في برج هناك اهو يا جماعه، ممكن نلاقوا فيه بنزين او اي حاجه. وفي متهيألي مبنى هناك برضه، يا رب نلاقوا بقى بنزين فيه او اي حاجه. اهم حاجه البنزين بس، عايزين بنزين بس دلوقتي. ده ايه ده؟ اطفي بس العربيه بس الاول عشان البنزين. ده محتاجين نحفره عشان يطلعوه، بس احنا معناش جاروف. خلينا نشوف فيه ايه فوق كده على البرج. يا رب نلاقي حاجه حلوه بس. لقينا بنزين بس مخلوط باويل. لا مش هينفع ده. احنا عايزين بنزين بس من غير اويل. اصلا ناخدوه معانا احتياطي. مسدس ده، هات لنا المسدس. انزل بقى ايه كده، افتح الشنطه، هات لنا بقى ايه البنزين ده حطه لنا هنا. يلا بينا ندور ونروح نشوف بقى ايه في هناك في المبنى ده بنزين ولا لا. ايه اللي هناك ده جراج ده ولا ايه؟ الدنيا بدات تليل يا جماعه، مش ملاحظين؟ خلينا نشوف، يا رب تكون في حاجه حلوه هناك. اركن كده. اهم حاجه بس ايه طفي لي العربيه كده يا باشا. افتح الباب. يا ترى بقى ايه في هنا حاجه حلوه بقى ولا ايه؟ الدنيا مضلمه بس جامد، بس ما فيش هنا نور. ثانيه. نور اهوت. ديزل. لا احنا العربيه اللي معانا بتمشي بالجاز. ده ايه ده؟ تلفزيون ده ولا ايه؟ تلفزيون سيبه دلوقتي على جنب. عايزين بس بنزين اهم حاجه. ميه. زيت. هات لنا الزيت ده، احنا محتاجينه خالص، يعني محتاجينه جدا. ممكن ناخده الديزل ده معانا كده نشوفوه لو احتاجناه. كحول. لا مش محتاجينه. ايه كميه الديزل ده يا جماعه؟ كميه ديزل غريبه يعني، وميه وحاجات. وفي هنا وجبه ماك. هاتها محتاجوها لو جوعنا. ودوريتوس. مش عايزينه ده برضه. ولا ده برضه. كحول برضه. خلينا بقى كده خلاص كده، يعني المكان فاضي مفيهوش اي جاز خالص. مفيش جاز خالص في المكان. خلاص خلينا بقى ايه ننام عشان الصبح يطلع. الدنيا لما بتلاقي الجامد قوي في اللعبه دي ما بتبقاش الواحد شايف اي حاجه خالص. بس خلينا بقى ايه الصبح طالع كده اهو. خلينا ناخد عايزين ميه بس. يعني الميه كان في هنا ميه. ايوه هي ميه. هناخد الميه دهيت والاويل وايه
وناخده شويه ديزل. خلينا ناخده شويه ديزل عشان لو لقينا مثلا حاجه محتاجه ديزل او كده ناخدوها بالبرميل بقى وخلاص. الشنطه بقت كلها مليانه حاجات. عايزين نشيلوا الاستبن دوت هنا عن ايه. ناخد بس الاويل الاول ده كده نحطه ده ايه البرميل ده. انا لو شربت منه بالغلط نحط ده كده ايه في الشنطه في الحته اللي جوه دي. حلو كده. والجيركن ده فاضي هنحطه فوقيه كده مثلا. اقول لك جنبه هنا ماشي. حطينا الجاز حطه. واخر حاجه ده ايه ناخده معانا الاستبن احتياطي ممكن نحتاجوه مثلا ولا ممكن نحتاجوه مثلا. خلاص اقفل الشنطه دور عربيه يا باشا. يلا بينا. الدنيا بتشتي علينا عايزين نشغلوا مساحات بقى. العربيه مفيهاش مساحات. خلاص مش مهم بقى. يلا بينا نمشوا. عايزين برضو جاز برضو احنا ملقناش جاز برضو يا جماعه. يعني مفيش جاز خالص. العربيه هتبطل مننا بنزين يعني بصوا سهم البنزين خلاص تحت خالص اهو. تبقى مشكله لو العربيه وقفت مننا في نص الطريق. مفيش حد احنا في صحراء. يعني ممكن كل فين وفين عربيه تعدي بالصدفه ولا حاجه. يا مسهل الحال يا رب يا مسهل الحال يا رب يا رب اللي هو بس حاجه كده حلوه. عايزين اللي هو مكان يكون جراج او اي حاجه يعني غير اللي احنا كنا فيه من شويه ده. ما كانش فيه اي حاجه خالص. عباره عن ديزل بس. واحنا العربيه اللي معانا اصلا الموتور بتاعها بيمشي بالجاز. ده بس اللي ده وحش على الطريق الصراحه يعني فعلا الدب الروسي. العربيه دي يا جماعه هي اللي شايله مصر بمعنى الكلمه. تاكسيات مواصلات هي عباره عن كده بقى. وغير كده بتستحمل الشغل التقيل جدا. وصيانتها سهله خالص. يعني الصيانه بتاعتها سهله خالص يعني. اي حد بيبقى لسه يعني بادئ يجيبها او كده ممكن هو يصلحها على ايده عادي. عشان الحاجه اللي فيها بتبقى سهله. غير بقى العربيات التانية بقى اللي بتبقى معقده بقى وحاجاتها بتبقى صعبه وكده. ابتدى يظهر حاجه هناك يا جماعه اهو شايفينه. في هناك مبنى صغير كده لونه رصاصي اهو. يا رب لو فيه بقى جاز بقى. العربيه خلاص قربت تفضي بنزين مننا خالص. ده مليان حاجات شكله. يا رب لو جاز بس انا مش عايز غير جاز يا جماعه. طفي العربيه. افتح كده ورينا فيه ايه جوه. ده ايه ده مش عارف ايه ده. خلاص هنكسره ده كده. الله ايه جوه. رادياتير. انا مش عايزينه. اكسر ده كمان. كسر. جاز لقينا جاز اهوت 2 لتر. هات حط لنا بقى بسرعه. العربيه عطشانه جاز. لا العربيه اللي عطشانه مش انا اللي عطشانه. انا اتكيت عليه شربته بالغلط. بس كده. حلو 3 لتر كده. اويل. خلينا نشوف الموتور لو عايز اويل كده ثانيه نحطه فيه 300 مللي ده. يحتاج 100 مللي. يلا حط عادي مش تفرق. ارميه بقى مش محتاجينه. كده كده اللاده ما بتحتاجش زيت قد كده بسرعه يعني. عجله. مفيهاش غير ميه مش عايزين بقى. ودي فاضيه. دي العدسه. ايه ده نعمله بيها ايه. بتعرفك الوزن بتاع الحاجه يعني وكده ونوع العجله وكده. تمام هاتها ممكن تنفعنا مثلا. نشوف اللاده كده وزنها قد ايه. وزنها طن و38 كيلو. تقيله خالص يعني هي كويسه. وزنها يعني ممتاز. والباب ده لوحده 10 كيلو. 11 كيلو ازاي 11 كيلو. مش عارف ايه ده. طب الشنطه 10 كيلو. ماشي خليها معانا ممكن نحتاجوها. خلينا نحطها في التابلوه. نحطها في تابلوه العربيه كده. اقفل. يلا بينا. دور وامشي. كده احنا امورنا ابتدت تتحسن شويه. محتاجين بس ايه شويه جاز كمان ويبقى الدنيا زي الفل معانا. لو نلاقوا مركب بس هنا في بتبقى ساعات مراكب على الجناب هنا يمين او الشمال تبقى مليانه جاز وديزل وكده. فساعتها ديت هتنجدنا جامد يعني. ايه المبنى اللي هناك ده. انا شايف حاجه هناك كده في الحته اللي هناك دي بس بعيده قوي. خلينا نمشي على الطريق ونشوف. بص ده جايبه كام. 170.
المره دي شده جامد عشان مخليني الاويل بتاعها على الاخر، يعني مفولنا على الاخر اويل. ده حلو الصراحه هنا في اللعبه جامد برضه، بس برضه لسه محتاجين بنزين، يعني التانك لسه اقل، يعني يعتبر الربع او اقل من الربع. مش عارف، انا شايف هناك حاجه في الحته ديت كده زي بيت او حاجه. ايه اللي هناك ده؟ شكلها صخره عاديه كده، صخره. في هناك بيت اهوت، يا رب الله في بس جاز. احنا مشكلتنا دلوقتي كلها تبقى عباره عن جاز. في هناك بنزين انا شايفها، يا ترى لو فيها بقى جاز ولا لا. خلينا نشوف هناك كده، بس هدي بقى كده، هدي. يلا بينا ننزل من العربيه. اهم حاجه نبطلوا بس العربيه كده. ايوه، العربيه طول ما هي دايره بتفضل تسحب في بنزين. فاضي. ده ايه ده؟ ده كشاف، لا مش عايزينه دلوقتي. ايه اللي هنا بقى ده؟ في جاز هنا اهوت 600 مللي. حلو، هاتهولنا بقى كده. ايه؟ ارمي، مش عايزينه. دور عربيتك يا باشا، يلا بينا نروح شوف اللي بعده كده. ايه لو لقينا مكان كويس كده برضو. نفسي نلاقي سفينه، بس لو لقينا سفينه تبقى الدنيا زي الفل. عايزين بس نمسكوا الطريق اللي في النص، عشان هنا ايه ممكن نلاقي صخره فجاه تقع في وشنا او حاجه. ناخد الطريق اللي في النص ده كده، ايه اللي هو الاسفلت يعني. وخلينا بقى ايه نمشي بقى ايه طوالي بقى على الطريق ده. في بيت بدأ يظهر هناك اهوت، خلينا نروح نشوفه. يا رب بس نلاقي جاز جواه هناك. ولا العربيه معانا عطشانه جاز. هدي بقى كده، هدي. وقف وقف وقف. الله، بنزين بقى هنا ولا لأ؟ مشكلة يا جماعة دوت مينفعش ناخده منه بنزين، يعني هو ده شكل كده وخلاص. لحد دلوقتي مفيش أي بنزين خالص. طب نكسر البراميل دهيت كده. في جاز اهوت 800 مللي، بس شوية برضو، احنا عايزين حاجة تكون حلوة كده. ارمي. الله، في البراميل دي حاجة كده، عايزين نكسروا البراميل دي، البوكسات ديت. ارمي. عدسة، قبعة، هاتها نلبسها. بس مفيش أي حاجة تانية كده يا جماعة، هما دول بس كده. خلاص خلينا نمشي بقى من هنا خالص. طب عايز يقفل بس كده. الدنيا ليلت قوي يا جماعة، عايزين نركن على جنب ننام لما الصبح يطلع. بداية يوم جديد. يلا بينا نشوف، لسه صاحيين من النوم بقى ايه، ونشوف بقى اللي هو حاجة تانية ولا لأ. خلينا نمسك الطريق ده كده. احنا داخلين على بنزينة اهي هناك ايه، هنلاقي فيها حاجة بقى ولا ايه؟ يا ريت بقى نشوف بقى، نلاقوا مثلا موتور حلو او نلاقوا جاز، اي حاجة تكون حلوة. وقف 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 وقف. ايوه، اللي ده فراملها بايظة خالص، بايظة، فراملها تقيلة قوي، تقف بالعافية. طفلنا بقى الموتور وانزل. لا، مفيش جاز برضو ولا ايه؟ مفيش برضو هنا حاجه برضو. طب تعالى نبص جوه كده نشوف لو في حاجه. ايه ده؟ موتور ال8 سلندر. خلينا نجربه على اللاده، ده هيبقى جامد قوي على اللاده، سريع قوي الموتور دوت. اطلع يا عم. ايوه كده، يلا افتح. هنا بقى موتور اللاده كده، ركب ده. بصوا يا جماعه طالع ازاي من على الكبوت، بس الموتور كبير اصلا.
خلينا نشيل ده في الشنطه معانا عشان ممكن نحتاجوه. عايزين بس نفضل الاويل اللي جواه عشان الموتور ده مفيهوش اويل خالص. كده اتملى على اخره وخلاص. انا فاضل 100 مللي مش مهم عادي. حط لنا بقى ده كده ايه في الشنطه. الشنطه مفيهاش مكان، خلينا نحطه طبعا على الكنبه ورا. بس حطيناه كده اقفل واقفل الكبوت. يلا بينا نجرب بقى الموتور. يلا بينا ندور العربيه ونجربوا الموتور. يلا بينا. يلا ده بيشد جامد قوي. داخل على المية، ده بيجري ده صاروخ طلقه 160. بصوا يا جماعه لا ده ماشي على 180 وعلى 160 يابا يا جماعه. بصوا يا جماعه لا ده ماشي على كام؟ 160 داخل على 180 يابا. دي جامده قوي. الموتور دوت جامد قوي خالص غير المواتير التانيه بتاعت اللاد. ودي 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 يا بجد. ابا ايه اللي حصل ده؟ ابا اللاده ولعت يابا. اتفجرت بينا يا جدعان. يا ريت يا جماعه لو عجبكم الفيديو تشتركوا في القناه، ما تنسوش تعملوا لايك، وانتظروا سلسله من اللعبه ديت.